السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناة مطبخ العائلة. جبت لكم واحد الكاتو كلاصي اللي كيجي رائع جدا كيدوب في الفم صراحة، وما فيش كاع تمرة ولا الوقف بزاف هكا، ولا كيجي رائع في الساعة. تقدروا تحضروه لوليداتكم هكا في عيد الميلاد ديالهم، ولا كما قلت لكم كيجي رائع جدا وبواحد المذاق اللي كيجي زوين بزاف. نتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم في احسن الاحوال، وكما ديما ما تنساونيش بالاشتراك والدعم وتبارطاجيوها مع العائله والاصدقاء باش تعم فائده للجميع. هاد الكاتو هذا غادي نحضروه بلاكريم شونتيي، كتجي رائعه جدا، كتجي بنينه بزاف وفي المذاق اللي رائع جدا. غادي ندير فيها جوج تاع النكهات. النكهه الاولى غادي نديرها بلاكريم شونتيي تاع الفاني، والثانيه اللي غادي نديرها بلاكريم شونتيي تاع الشوكولا، كتجي رائعه جدا. بسم الله على بركه الله. كما كتلاحظوا عندي هنا واحد لاكريم شونتيي تاع الفاني، غادي ندير واحد الكاس ديال العسل اللي كيكون بارد، غادي نخلطو جيدا. هاد الكريمه هذه ما غاديش تعقد، تكون غير هكا كريميه. صافي، وكنجيب هذا الاطار هذا، غادي نستفيه. انا استعملت هذا البسكوي هذا بوتي، تقدر تستعملوا شي بسكوي اخر. صافي كنستفوها كاع على هذا الاطار هذا كطبقه اولى، غادي نزيد له ديك الكريمه اللي وجدنا، بالطريقه هذه. غادي نزيد طبقه ثانيه تاع البسكويت، بلا ما تحتاجوا تنفخوا داك البسكويت ديالكم، ما كتلاحظوا بهذه الطريقه هذه اللي هي طريقه سهله وبسيطه تحضروا بها لوليداتكم، تفرحوا بهم او ولادكم. حتى مع هاد الصهد اللي كاين تقدروا تاكلوها هكا بارده، كتجي رائعه، كتجي بحال كلاص. كديروا هنا طبقه اللي تاع اللوز اللي تحمطوا مزيان، وزدت هاد الطبقه ديال الكريمه، وغادي ندير في هاد الطبقه ديال البسكوي. ديال الطبقه الثالثه تاع البسكوي. صافي، هنا غادي ندير واحد الكاس ديال الحليب اللي كيكون بارد، وغادي ندير لاكريم باتيسي لاكريم شونتيي تاع الشوكولا كما كتلاحظوا، وغادي نضربها مزيان حتى تولي عاقده مزيان. غادي ضروري تضربوها مليح باش تعقد. لما كتاكلوها بحال كتاكلوا لا كلاص، كتجي رائعه جدا. كما شفتوا انا ما درت لا سكر لا حتى شي حاجه، حيت هاد الكريمات اصلا حلوين، ما ضفتش كاع السكر. كتضربوا هاد الخليط مزيان مزيان حتى يضعف الحجم ديالو. كما شفتوا كيجي على هاد الشكل هذا، كتجي الكريمه عاقده. وصافي كنزيد واحد الطبقه نتاع البسكوي كما شفتوا، نغطي هاد لاطار ديالنا بهاد الطريقه هذه، وغادي نزيد واحد الطبقه اخرى نتاع البسكوي. صافي، ونغطي الوجه، هذا هو الوجه التالي ديالنا. نحاول نقادو مزيان وديروها في الثلاجه. ضروري تشد راسها مزيان. واحد الا كان عندكم الوقت تقدروا ديروها الصباح وحتى الليل، وتقدروا ديروا لها الشوكولاته تزينوها ما كانش عندكم الوقت ديروها في الفريكو ديالكم.
عندي هنا واحد الكاس ديال لاكريم ديال لاكريم سائله، لاكريم ديك السائله، وغادي نضيف واحد 150 غرام ديال الشوكولا، اي نوعيه تكون عندكم. انا استعملت صغيره. صافي كدوبوا ديك كديروا داك الكريم الاول كدوب فوق البوطه، تحمى فوق البوطه عفوا، عادوا ديروا الشوكولا هكا وتخلطوها مزيان، عادوا ديروها في الكلاص ديالكم بهذه الطريقه. هذه هذا هو الكلاص، هذا هو الكاطو ديالنا كلاصي كيجي على الطريقه هذا، والكناج كيجي رائع جدا، كتجي متماسكه هاد الكناج ديالنا. صافي وكنديرها تبرد مزيان، عاد كنزولها الاطار كما كتلاحظوا، كنفوت الموس بالطرف. صافي وكنزوقها بهذا الشوكولا بغميسان. تقدروا تزوقوها بلوز ايفيلي ولا اي حاجه كانت عندكم، او لوز كونكاسي. صافي وكندير هاد التزيين اللي هو بسيط جدا، والتزيين كيبقى اختياري كما بغيتو تزينو. عندي هاد لاموس الشوكولا اللي شاطلي، كما شفتوا هذا هو القوام ديالو. غادي نقطع معكم هذا الكيك ديالنا باش تشوفوا كي كيجي داير من الداخل، والقوام تاعو كيجي رائع جدا صراحه. الكناج تاعنا كيجي شاد راسو كما كتلاحظوا، كيجي معلق. هذه هي الكيكه ديالنا كما كتلاحظوا، كتجي رائعه جدا، جبنينه بزاف. صدقوني الا شربتوها ما غاديش تندموا. داك الكناج اللي كيجي رائع، غادي نقطع معكم كما كتشوفوا، كتجي رطبه وكتجي زوينه بزاف. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم في وصفه اخرى ان شاء الله.